فرحة الجمهور المغربي بالهدف. Morocco. فرحة الجمهور المغربي بالهدف الأول. كنتمنى يزيدوا الهدف الثاني، وكنتمنى كل من شاهد هذا الفيديو والفرحة ديال الجمهور المغربي يدير abonner ويدير متابعة، وشكرا لكل المغاربة اللي غيديروا لهاد الفرحة المغربية متابعة، وكنتمنى الفوز. وكل واحد شاف هذا الفيديو يقول الله يعاونهم ويمشيو. ها هو الهدف بلا من فرحة المدرب بها، فرحة اللاعبين بهذا.